السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة كلشي مع ام اميره. نتمنى نلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. كما العادة وصفه جديدة وفيديو جديد باذن الله، كنتمنى يعجبكم. اليوم غادي نقدم لكم كاب كيك او مافن او mini cake صغار كيجيو ساهلين بدون تعب بدون مجهود، كنتمنى يعجبوكم. نبدا على بركة الله. كنحتاجو في الكاب كيك ديالنا كاس ديال الزيت كما كتشوفوا ما مملوءش، وكاس ديال السنيده ما مملوءش حتى هو. كنحتاجو كاس ديال الحليب نفس القياس تقريبا. كنحتاجو جوج بيضات فقط يكونوا كبار، وممكن انهم الا كانوا صغار غتحتاجو 3 بيضات. كنحتاجو الدقيق تقريبا 2 زليف ديال الدقيق، وخماره حمراء وخماره بيضاء فاني، وحبيبات الشوكولا بهذا الشكل هذا. نبدا على بركة الله. هاد ال cupcake وال mini cake كيوجدوا تقريبا في 6 دقائق 10 دقائق ما كاملاش، ولا 5 دقائق على حسب الفرن اللي عندكم، و كيطيبوا بسهولة. ممكن توجدوهم في ال goûter دغيا كيوجدوا لكم. انا مع البيض عندي صغير احتاجيت تقريبا 3 البيضات درتهم، وكيجي الخليط ديال الكاب كيك ديالنا كيجي شوية ثقيل، ما كيجيش بحال الكيك العادي كيجي خفيف، هذا كنديروه ثقيل شي شوية. وتبعوا الفيديو الى الاخير ان شاء الله غتشوفوا مقادير في صندوق الوصف. هذا هو الكاب كيك ديالي فاش تيوجد، كيجي زوين في المنظر. ممكن تحضروه للفطور للاطفال ديالكم، ممكن توجدوه لل goûter، كيجي رطب وكيجي هشيش، كيجي منظره كذلك زوين. كنتمنى تجربوه، ما غاديش تندموا. كما كتشوفوا كيجي شاد راسو زوين، والداخل كيجي معلك بالشوكولاط اللي درنا، الحبيبات ديال الشوكولا كما كتشوفوا. شكرا بزاف على مشاهده الفيديو، الى اللقاء.